اليوم غادي نهضروا على منتخب كيكتب التاريخ كل نهار، المنتخب الوطني المغربي. شوفوا اللقطات، شوفوا الروح، شوفوا القتال. هذا المنتخب ماشي غير فريق، هذا المنتخب هو فخر بلاد كاملة. الجماهير المغربية قوة لا تقهر، كتسد الشوارع، كتعمر الملاعب، وكتخلي العالم كامل يعرف شكون هما المغاربة. وها هو أشرف حكيمي، نجم إفريقيا 2025، واحد من أحسن اللاعبين في العالم. وها هو ياسين بونو، أفضل حارس إفريقي 2025، الحارس اللي ما كيرحمش، اللي دار إنجازات كبار وخلى المغاربة يفتخروا بيه في كل دولة. والركراكي، القائد، العقل، الطموح، مدرب اللي جمع اللاعبين، بنى مجموعة وورى العالم معنى كلمة ديما مغرب. ما تنساوش تشتركوا في القناة، وما ننساوش اللي صايدين المستقبل، منتخب أقل من 20 سنة اللي توج ورفع الراية عاليا، والمنتخب النسوي اللي دخل التاريخ بإصرار وحديد، ومن بعده من الفوتسال مدرسة مغربية عالمية. والملاعب يا سلام، طنجة، مراكش، الرباط، أكادير، وجدة، ملاعب عالمية كتشرف البلاد وتوري الاحتراف الحقيقي. كل شيء هذا الشيء بفضل دعم الملك محمد السادس نصره الله، وبفضل الخدمة المتواصلة ديال الجامعة الملكية بقيادة فوزي لقجع. المغرب اليوم ماشي غير منتخب، المغرب اليوم قوة، حلم، مشروع كبير غادي يواصل يلمع في إفريقيا والعالم.